جئت من هناك، من عمق الحجر، من تلك الرسوم المرسومة على الصخر. هناك رجل بجلد ماعز يقف يحاول أن يجد حوارا، يبحث عن رفيق من عمق الصخور، من سلسلة الطاسيلي نزولا إلى عمق مدينة الأغواط، حيث تزقراريم على كتفي تسكن الساكنة، وفي سكونها بخور عطر وستائر مسدولة. نحن نبحث من تلك الإشارات على لغة جديدة، على جسد مفتوح يحاول أن يمسك بكل العالم، ويمسك الأشياء الصغيرة ذات القيمة ذات الروح، من عصفور صغير إلى تنين عظيم. تنين عظيم، تنين عظيم نشوف أنا الرمل حداه، تنين عظيم نشوف شعاع الشمس قدامي، نتقدم نتقدم نتقدم، نشوف قطرة ماء، وقطرة ماء واقفة قدامها الربيع، الربيع بشجاره بغصانه، الربيع بكلامه، الربيع بعينيه، الربيع بشعره الاسود. واش يقول الربيع؟ الربيع واش يقول؟ لا اله الا الله محمد رسول الله، عليه الصلاة والسلام. لا اله الا الله محمد رسول الله. هشام، الحياة موسيقى، تنفس، صمت، بخار، عرق، تبادل، إحساس، دموع داخل، هتافات، مستقبل زاهر. وكي مهدي يتسنتك ويسنت الهارون ويسنت الربيع، ولمين يشوف فيه وهو قاعد سارح رايح، واش يقول مهدي؟ كنت نخمم في البارح، اسمي انا اسمي العابس، بابا اسمه السعيد. جدي الفارح. يما ما كل واحد كيفاش كان يعيط لها. بابا كان يعيط لها بهجة. كانت شابة طويلة، ذراعها سحاب يابس. وقتها بابا كان طويل، يدو خشينة، شقها الفاس، رجلو طينة عطشانة ناشفة تدوس على الحجر ما يقول آي. حباتو يما كانت تقول الراجل كل ما قساه حلا ولا حن قلبو يوم يغرقك في الهنا، تزوجت بيه وكنت انايا هنا. واش يغنينا سلسبيل وحنا رانا خارجين ورايحين، وباش نقول لهم ابقى ولا خير. Ils ont tiré, tiré da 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 da. Et le mur jajou a retenti, la montagne a grondé. Le coup fatal et les places l'ont ressenti. Les rues ont crié leur mal. Et les places l'ont ressenti. Le poète venait de tomber, le poète. Et nos cœurs ont flambé, et nos cœurs. الجوال faisait trembler الجوال et pour toujours se fait clamser pour toujours. مقابل ابتسامة.